السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم في شركة Original chez اخينا. خوتي تبعونا مليح، راهو دخل pantacourt في المحل تاع رويبه. خوتي pantacourt راهو دخل هكذا، عندنا 5 couleurs خوتي، 5 couleurs disponibles عندنا فيه. هاي لك خوتي، حنا تشوف الموديل خويا، حطوا هادوما، حطوا هكذايا، فتحتو le premier modèle ب les détails كاع يديك. هام لك les poches خوتي كيفاش يجو، هام لك les poches لهنا، la marque كولومبيا خويا. هاي كيفاش يجي هنا يتزير هكذا، هاي لك خويا، هاي تزيرو يجي تحت الركبه. هذا pantacourt تاع رجال خوتي، هذا pantacourt تاع رجال. هاي لك كولومبيا، هاي لك ب scratch، فيه six poches خوتي، هذا pantacourt ب six poches. هاي لك خويا، جيب تاعو filet respirant، هاي تاع الصيف la saison. les premières couleurs لعبو rapide برك. deuxième couleur تاعو خوتي في ال bleu هذا، هاي لك deuxième bleu، هذا premier bleu. هاي لك خويا، دورتو موديل صح زين. troisième couleur في ال vert، هاي لك خوتي، toujours les mêmes détails خوتنا. هاو في المحل تاع رويبه خوتي، les tailles هادو يبدا من 30 حتى ل 40، تما من 32 حتى ل 48 هكذا خوتي. هاوليك الباش تاعو، هاوليك.